أهلا، متجر شي عندهم شي مميز وفظيع. احمي أسرتك وبيتك من أعراض أنفلونزا والسعال الناتجين من تلوث الهواء وانتشار الغبار. استخدمي لصقات هابي نوز بالبصل العضوي لنفس صحي وهواء نقي. اللون الأزرق مضاد للبكتيريا والتهاب الجيوب الأنفية. اللون البنفسجي لعلاج أعراض أنفلونزا لانسداد الأنف. اللون الأصفر لعلاج السعال. اللون البرتقالي لاحتقان البلعوم والتخلص من تلوث الجو. اللون الأخضر مضاد للفيروسات ولتقليل سيلان الأنف. مثالي للاستخدام اليومي لأن مكوناته طبيعية 100% وخالي من المواد الكيميائية. لو كنت في الرياض في توصيل على السريع خلال 24 ساعة، وكمان ممكن تقصد طلبك عن طريق تمارا. بالفيديو وضحت لكم طريقة وضع اللصقة. يلا باي.